اولادك، دير بالها بابا على اولادك. بقى أنا على القليلة أحق في إنه أنا أطلع عليهم. أنا من غير شر ما عندي غيرهم، أنا ما عندي غير هالولدين، وما بدي غير إنه أنا أطلع عليهم. الاولاد الاولاد قد ما امهم كانت بتحكي معهم يعني ما تحملوا. ليش بيقروا كثير؟ بيقروا كثير لانه امهم عيطتها كل وقتهم، عم بيحكوا معها، بتسال، بيسالها ايه ماما هي هيك، ماما هي هيك، ماما هي هيك، اولادها ما بيحكوا. ايه تمام تمام. هلا لا، انه ابنها قد صغير، يعني ولد عمره سنتين، بتعيفيه طول الوقت. لو كانت امك، لو كانت اختك، لو كان مين ما من كان، بتعيفيه لحاله؟ معقوله؟ لا ما هي بصير مفضلة هالحكي. على اولادك الكبار؟ لا، مفضلة على اولادك الكبار. شلون انه مفضلة عليهم؟ ما لا عايفة عليها لأيهم واحمد. طب ابنها ما بتطلع عليه، بدها تطلع يعني على اولادك؟ يعني شقد ما كانت بتحبهم، لو بتكون يعني ميتة عليهم، ها ما رح تطلع عليهم اذا اولادها ما بتطلع. والله وأنا يا جماعة والله العظيم عم أقول بس إنه أنا أحق فيهم يا جماعة، والله أنا إيه؟ أحق فيهم، هن هن من أولادي حقك، هن لإلي. من حقك، هن من أنا والله حقك. العظيم أنا الشيء اللي تعبته قدامهم وشيء، والله أنا أحق فيهم. أنا يعني ما معلش هدول بس يوعوا، هدول سند إلي بعد رب العالمين، هدول أنا اللي طبعا. تعبت فيهم. أنا ما وقت عاد كنت نافسة على وقت كانوا أولادها. صغار، ايه وقت كانوا انت اولادك صغار وكان هن عن جد بدهم مسؤوليه، وكان بدهم وقت يمرضوا، وقت الاولاد بيكونوا صغار بيمرضوا وبيبكوا وبنقوا وما بناموا الليل، انت تعبتي عليهم. هلا صار وقت ينيموا لحالهم صار هو مفضل عليهم هو ومرته. ايش هالحكي هاد؟ مين مربي راما؟ واقف واقف بالتعليقات عم بيقولوا مربي راما، مين مربيني؟ انا لو مربيني كان شفتوني طالعه بترقوص على التيك توك. ما كنتوا شفتوني قاعده عم بدرس. إيه، هو هيك قال، هو هيك قال، انا شفته كمان ب story، قال هو هيك انه هو انه كان يطلع عليكي او شيء. يعني هلا احتمال انه تكونوا انتم عائله مثلا، بجوز مثلا انه انت كان مثلا يحبك مثلا، انه ربيتوا مع بعضكم، بس هو نكر الخبز والملح. يا عيني هو عليكي. نكره. وبعدين تعي هو لقلك عم نكره يتمسخر، والله، بيقول مو بس عم نكره، يتمسخر يبعت بيقول لحتف اللي قالت لأمك مبارك ما اجاكي. لا، وعم يتمسخر وبيقول، عم يتمسخر هو وبيقول انه خلي تسكر الصفحة. طب انا قلب ام وشايفني انه انا كتير تعبانة واعصابي تعبانة، بس بدي احكي مع اولادي، فيك تفرط القصة وتخليني احكي مع اولادي. مسك التليفون قل لهم تعالوا احكوا مع ماما، احسن ما عم تزرع في عقلهم انكن وانكن وانكن. كل مسك هالمشاكل التليفون. وكل هاللايفات وطالع عم بيبرر وطالع عم يحكي، ما مسك تليفون وقال لها خدي احكي مع اولادك، والعالم عم بتدافع عنه وواقفين معه على غلط، ما مسك تليفون وقال لها خدي احكي مع اولادك. يعني بس هالمخلوقة ما العالم اللي عم طلبت شيء، طلبت بس تحكي بس معه. العالم اللي عم تتابعه انه لازم هي تشوف. هلا انا مثلا عم بتابع الستوريات هلا من جديد، صرت اتابعهم، يعني بعد ما طلعتي انت صرت اتابع الستوريات، يعني صرت اشوف انه شعب ايش عم يحكي وهيك، عم بتابع ستوريات كامله، يعني عم بطلع هيك انه ليش عم تحكي الكلمه اول شيء بترجع يعني بتشيلها من غير طرف. تمام، قبل ما تجيب اولادك مو قالوا لك على اساس قالوا اهلك انه ما بدك اياها؟ طب تمام، ليش اخذتها ما دام ما بدك اياها؟ والله العظيم هو اللي عم يحكي، عم بيقول من قلب اهله من قلب عيلته قالوا لي ما بدك اياه. ايه سبحان تمام. الله، بس يعني شلون نصيب، نصيب. تمام. ايه هلا صار نصيب، وهو عم بقول ما تهم، قالوا له ما بدك اياها. مين اللي قال لك ما بدك اياها؟ تمام، انت ما عم تسمع كلام العالم، هي قالوا لك بدك اياها. يا بس جماعة هي لانا فكرته. بيقولوا لك لانا أنت زهرة. يا جماعة هي صبية طالعة لا بتحكي مالي الحق، زهرة، مش عارفة. لا والله أنا مالي زهرة، أنا لا بعرفه ولا بعرفه، بس أنا عم بتابع بس ستورياته هو، أنا لا لي هاي، لا لي معه ولا لي معه، بس أنا شايفة إنه هي عولادها ما بتطلع، خيته ما أنا فاضية، بس لا يقول إنه فضلة عولاد غيرها، هي عولادها ما بتطلع لتطلع أولاد غيرها. عامله بحضني لك ايه عامل في ريحه فضحنا هو بحضني. يلا بابا تعالوا جهزوا حالكم، جاهزين؟ شوفوا هذا البطل مجهز لي فواشاته مشان فوشني، وانت وين فواشاتك؟ ما انا بقى انا لساتهم معك بالشنطه. يلا okay، سيروا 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 لتحت. لك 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 وقفوا، هدوا هدوا ليخلص سند ليخلص. ما كانت رايدة تطلع، طلبت بس تحكي معهم، حرمها منهم وحرمها تحكي معهم، وحلف 100 يمين ما بقى بتشوفيهم ولا بقى فيكي تاخذيهم ولا بقى بدي خليكي تحكي معهم. طيب انت كأم بترضيها؟ عم اقول لك كبي كل الحكي، انت كأم بترضيها؟ ذكروني بهذا اللي قال لهم ترضاها، ترضاها يا غالي معاكم. ما بعرف يعني خلص كبوا كل الحكي. عم نقول لكم ام بس بدها اولادها، حطي حالك مكان ام. يعني نحن كبار والله العظيم ما بنحسن بلا امنا، نحن كبار ما بنحسن بلا امنا، ما بالك هدول صغار اطفال. مين قال لك تتصل على الاولاد صبح وظهر ومساء؟ هذا الحكي ما صح، هذا الحكي ما صح يا قلبي. ما كل شيء هو عم يحكيه صح والله العظيم، ما نبي هو. انتوا بس عم بتشوفوا على الكاميرا، قفل كاميرا 10 دقايق بس يتسكر السناب الدنيا بتخرب بالبيت.